رامز، يا رامز، لك يا بطيخ وينك؟ لك ايه ايه امي اجيت. اقعد قدامي لشوف، عاوزتك بموضوع. الله يستر، اكيد بدي اكل شي بهدلة مرتبة هلا، على شو؟ ما بعرف. جاوبني لشوف، يلي سمعته انا صحيح؟ شو سمعتي؟ تعرف حالك منيح شو عامل، جاوبني صح او لا؟ والله لك امي انا عامل مصايب كتير، حددي عن انه مصيبة بالذات عم تحكي. مين في غير ختيارة الجن؟ عن مين بدي احكي يعني؟ لا ما من وين عرفت هاي؟ مو المهم من وين عرفت، المهم وقفك عن هالجنان اللي بدك تساويه. لك يا امي هالختيارة معها مصاري ما بتاكلها النيران، عمرها 80 سنة، يعني على حفة أبرة، اجر جوا ورجل برا، وهي صاحبة معمل أجبان وألبان، يعني بكرة بيتي رح يضل مليون. بس السكافي حافي والحايك عريان، وبكرة رح تموت من ورا عيشتك على العيران. لك يا أمي والله هي كتير منيحة وكريمة. لك لو لقت حدا يبتلى فيها ما كانت ضلت كل هالعمر بلا زواج. لك أمي انت شو عرفك؟ بركي هي ما كان بدها، وبعدين الحجرة اللي ما بتعجبك بتفجك، وأنا شو بدي فيها؟ أخدها بس من شان مصرياتها، وكلها فترة بتموت بورتها. قال ورتها قال. لك هي مثل القطة بسبع رواح، بتاخدك على البحر وبترجعك عطشان، لك وشها بيقطع الرزق اللي بشوفها بتنقطع خلفته، لك هي بتموت بلد وما بتموت لك ابنه. وبعدين شوف منظرك، شب بتجنن، كامل مكمل وبالنظافة مونوان، طول وقامة وجمال، ألف بنت بتتمناك. القرد بعين أمه غزال. خرسي وبلا لعي فاضي، تعال شوفي أخوك بده يتجوز وحدة عمرها 80 سنة. لك أخي شو عم يصير معك؟ معقول تعمل هيك شي؟ طقشي فيوز بمخك؟ ها شفت؟ كله معارضك. بس يا أختي هي معها مصاري كتير، يعني بكرة بتموت وبوردها وبجيب لك كل شي بدك إياه. كل شي كل شي أكيد؟ أكيد لعيونك، خديها من هالشوارب كمان. لك أمي والله أخي معه حق، جوزيها حرام. عرفت لمين قول يقنعه، قال جبناك يا عبد المعين لتعين، طلع بدك مين يعين. لك إيه بدل ما تكحليها عميتيها. أنا رايحة آكل. هادي اللي شاطرة فيه، أساسا أنت ما بتعرفي تعملي شي بهالحياة غير إنك تعبي كرشك. ما كرشي أهم من كل شي. روحي بسرعة من وشي قبل ما أبتلى فيكي. روقي روقي رايحة. لك بيقولوا خذ الأصيل ولو على الحصير، يعني إذا بدك تاخذ ختيار خدها وحدة إلها أصل، بتعرف أصلها منفصلة، لا تاخذ وحدة ما بتعرف قرعة أبوها من وين. لك أمي شو بدي بأصلها؟ أنا رح أخذها هالفترة من هون لتموت. لك مو حلوة مشان صيتك بين الناس. وبعدين شو بدك تشتري سمك بالبحر وبركي ما ماتت؟ أساسا لساتك ولد وما بتعرف شو عم تقول، وما بتعرف لا تاخذ قرارات ولا تبطخ من حالك. اسمع مني واسمع كلمتي. لك صح ولد، بس عقلي بيزن بلد. لا يا ابني، الولد ولد ولو صار قاضي بلد. لك امي انت ليش بتعملي من الحبة قبة؟ خلص بكره بدو بالثلج وبيبان المرج، وبتعرفي انه معي حق. فالج لا تعالج، التستس ولو لعب تريكس. لك امي بكره بجيب لك تليفون جديد تجاكري فيه جارتنا ام حسان، وبتصيري خري مري على السوق، بتجيبي ثياب وغراض وشو ما بدك. والله جدي لعب عقل تيس، روح فخاري كسر بعضه تضرب منك إلا. يعني موافقة؟ ايه. عن جد؟ حاج طلعي والله إذا بعد لثلاثة ما بكون قايم من خلقتي لبطلها. واحد. خلص خلص لا تكفي، رايح. Yes. أنا بورجيك يا أم حسان، لكان أنا تجاكرين بتليفونك إنه عليه فيستوك وما بعرف شو. بكرة بدي أجيب أحسن تليفون بالسوق ونزل عليه البيستوك وورجيكي مين هي أم رامز. أخيرا صرتي مرتي. خليني ضمها بقوة شوي، بركي بتكسر عظامها وبتموت وبخلص منها من أول يوم. تعرف إنك بهالضمة هاي رديت لي الروح، حاسة حالي رجعت 50 سنة لورا. قال تاجرنا بالكفان قام بطل حدا يموت. لك المنحوس رح يضله منحوس ولو طلع له فانوس.